This is the One Ring, forged by the Dark Lord Sauron. Behind the wall! نيوزيلندي عايش في الخيال أكثر من الواقع، متمرس مؤثرات بصرية وسي جي آي صنع لنا من خلالهم عوالم أسرتنا وحققت مليارات الدولارات. نعم أعزائي الفيلمرز، حان وقت فتح جمجمة العظيم بيتر جاكسون. السير بيتر روبرت جاكسون ولد في قرية ساحلية في نيوزيلندا، الابن الوحيد لأم موظفة في مصنع وأب مسؤول حسابات. I think my parents were a very good example of supporting your child's ambitions. Don't impose your own desires. I mean, I don't know whether they wanted me to be a lawyer or an architect or a doctor. I'm not sure because they never pushed me. من طفولته هو أسير للسينما والتلفزيون، وأحد أكثر الأعمال اللي ألهمه أثناء طفولته كان كينج كونغ عام 1933، وهذا اللي دفعه إنه يعيد صناعة الفيلم بالستوب موشن وهو في 9 من عمره، وهذا كله أدى في النهاية إلى قيامه لإعادة صنع فيلم كينج كونغ عام 2005 بعد ما صار بيتر جاكسون. They're obviously very different. I mean, they'd have to be because I was 12 years old when I tried to make it the first time round. And I wanted to do a stop motion animation version because I was a big fan of stop motion, which is how the original Kong was produced, you know, animating puppets. وهو طفل وباستخدام كاميرا 8 ملي أهدته إياها صديقة لوالدته، جاكسون كان ياخذ أصحابه ويطلعوا برا يصوروا أفلام حرب عالمية ثانية، شيء جيمس بوند وشيء ستوب موشن. هذه الأفلام كان جاكسون يقوم فيها بأغلب الأدوار وكانت كلها قصيرة وما اكتملت. I was thinking of ideas that were Hollywood big budget films and I had a little Super 8 camera that couldn't shoot sound. ولما وصل عمر 16 سنة بيتر جاكسون ما ترك المدرسة وما راح يشتغل يحمد صور في جريدة ويلينغتون، الحقيقة عملها. وأثناء عمله في الصحيفة وحتى بعد ما وصل عمره 18 سنة جاكسون كان باقي عايش في بيت أهله، لأنه كان يبغى يوفر كل دولار عشان يستغله ويشتري كاميرا 16 ملي جديدة، وفعلا اشتراها وبمساعدة أصحابه وعلى مدى 4 سنوات من العمل المتواصل قام بإنتاج وإخراج فيلمه الطويل الأول باد تيست. Never want to experience half the stuff that goes on in Bad Taste. لكن قبل ما نبدأ نتكلم عن باد تيست وباقي ال10 تحف اللي أعطانا هي في مسيرته، يس لازم السؤال الكوني، واي طيب متمرس سبلاتر فيلمز. هذه الجانرا تعتمد بشكل أساسي على إظهار الدم والعنف بطرق جديدة، سواء على سبيل الكوميديا أو الرعب أو الاثنين معا. الآدمي اللي صنع لنا عوالم لورد اوف ذا رينجز، كينج كونغ وذا هوبيت، بدأ مسيرته بتصوير الدم والعنف والتقيؤ والبراز بحس كوميدي أسود مريض مجنون، مؤثرات بصرية وعملية كان يصنعها بيده في بداياته. تخيلوا كمية الدمى والأحشاء وأطنان الدم اللي كان يستخدمها. ولما الكمبيوتر سيطر على عقله ارتقب مشاهده شوية وبدأ يصنع لنا عوالم خيالية، سواء في ريميك كينج كونغ أو في الأدابشنز حقت روايات جون رونالد توكنز. ولأنه بيرفكشنست متمرس من حرفته، جاكسون ما يستحي إنه يوريك زوايا واسعة ويظهر لك كل شيء نفسك تشوفه في أفلامه ويشبعك بصريا ونفسيا باستخدام نفس الزوايا الواسعة في الكلوز ابس. من بداياته رغم انه الشكل الظاهري الافلام وانها كلاس بي هدفها فقط التخويف او الاضحاك، الا انها ما زالت تحمل طبقات هادفة ومشاكل واقعية. في افلامه تقدر تشوف نيوزيلند في ابهى صورها، خصوصا انه يقرر انه يصور معظم افلامه هناك. يملك شركات انتاج ومؤثرات بصرية ضخمة بدأها وطورها من الصفر، وزيه زي كثير من المخرجين بيتر جاكسون له دور صغير واحيانا كبير في كل فيلم من أفلام. زي ما قلت لكم على مدى 4 سنوات وأصحابه وتصوير بس في الويكندز لأنه كلهم يشتغلوا في دوامات في الصباح، قام جاكسون بإخراج فيلم الروائي الطويل الأول باد تيست.
قصة مجموعة أصحاب يحققوا في قضية اختفاء مواطني قرية بالكامل، ولما يدخلوا القرية يكتشفوا انه تم خطفهم من قبل فضائيين آكلي لحوم. باد تيست على الرغم من اني اشوفه ضعيف وسخيف روائيا الا انه اظهر عشق جاكسون للخيال والجور والدم، هذا اللي خلى مهرجان كان عام 1988 يقبل باد تيست بين افلامه، ومن خلاله يلاقي جاكسون موزع ياخذه ويوزعه في 12 دولة حول العالم. ومن يومها عرف العالم ونيوزيلند انه في مجنون جاي اسمه بيتر جاكسون. Meet the Feebles turns the Cabbage Patch into the killing fields. خنزيرة هي نجمة مكسورة عاطفيا، حصان بحر هو منتج فاسد، فيل منحرف جنسيا، ضفدع يتعاطى مخدرات، وأرنب مريض بالإيدز، وذبانة مدمنة خرا. نعم، هذه هي شخصيات فيلم جاكسون الثاني Meet the Feebles. تقدر تعتبره بارودي لكل أفلام ومسلسلات الدمى اللي شفتها في حياتك، لكن بحس كوميدي أسود تويستد مريض. Meet the Feebles أبعد ما يكون عن فيلم للأطفال، فيه جنس ودعارة ومخدرات لن يناسب ذوق الكثيرين. كوميديا سودا مقرفة، لكن ما حد يقدر ينكر جرأتها وذكائها في كثير من المشاهد. الفيلم يحكي قصة هذه الدمى ما وراء كواليس ساعتهم المتنوعة على التلفزيون، فلك أن تتخيل شخصياتهم المختلفة ومدى تشابهها مع الشو بيزنس في العالم الواقعي. الفيلم بطبيعة الحال ما حقق أي جوائز ضخمة، لكن قدر جاكسون من خلاله إنه يجمع شوية فلوس تساعده في إنه يعمل فيلم اللي من زمان نفسه يعمله، Brain Dead. Although she was a little strict, Look at this dust! It's an inch thick! he never wished her any harm. You look after me, love. Until... Help! Someone! Please! But nothing you can do will stop it. There's thousands of them! Because how do you kill something that's already dead? ب3 مليون دولار يرجع جاكسون ويعطينا قصة الشاب اللي عنده أم متسلطة. أمه هذه تنعض من قبل مخلوق غريب هجين، فار وقرد في نفس الوقت، ينقل لها عدوى يخليها تموت وترجع للحياة كزومبي، وتنقل العدوى لكل اللي في القرية وتبدأ تهاجمهم كلهم. وطول الفيلم وإحنا عايشين مع الولد وحبيبته اللاتينية اللي يبدأوا يحاربوا ويقتلوا الزومبيز بأقزز وأقرف الصور اللي ممكن تشوفها في فيلم في حياتك. أطنان من الدماء والدمى والأحشاء استعملت عشان يطلع لك برين ديد. الفيلم كلمة دموي قليلة فيه، بعض الناس يعتبروه الفيلم أكثر دموية في العالم. تخيل إنه في بعض الدول زي السويد لما كنت تروح تستأجر برين ديد من المحل يعطيك معاه كيس قيء، وهذا بدون مبالغة. شخصيا حسيت في لحظة إنه وأنا أتفرج على هذا الفيلم. Living in a world of imagination. I'm going to the fourth world. It's an absolute paradise of music, art, and pure enjoyment. The crime that shocked the nation. People die every day. وأخيرا يترك جاكسون فئة السبلاتر ويتجه إلى دراما واقعية مبنية أحداثها على جريمة قتل هزت نيوزيلند في الخمسينات. صديقتين مقربتين في سن المراهقة يتوقعوا أهاليهم إنه صداقتهم قاعدة تتطور لشيء أكبر بشوية من الصداقة، فيحاولوا إنهم يبعدوهم عن بعض وينتهي الأمر بحادثة مبكية. جاكسون اهتم كثير بالتفاصيل الحقيقية للجريمة وبناها على مذكرات إحدى الصديقتين، ناهيك الأداءات الرائعة للبنتين اللي واحدة منهم كانت بأداء كيت وينسلت اللي كان هيفنلي كريتشرز أول دور سينمائي لها في تاريخها. ومثله مثل سابقيه من أفلام جاكسون، هيفنلي كريتشرز ترشح لجوائز كثير، منها أول ترشيح أوسكار كان على النص، لكنه ما جاب فلوس كثير على شبابيك التذاكر، وهذه ما هي مشكلة، الفلوس الكثير لسه جاية. My mother, she said I should drop in on Auntie Hannah sometime because she was wondering if I'd be interested in a lot of old films that she had stored in a shed at the bottom of her garden.
باختصار هنا جاكسون خدعني وخدع آلاف المشاهدين. فورغاتن سيلفر ما هو فيلم سينما، هو وثائقي للتلفزيون، ويتكلم عن رائد في صناعة الأفلام في نيوزيلند اسمه كولين ماكنزي. الفيلم يتكلم عن السيرة الذاتية لهذا الآدمي وكيف انه قدر يخترع كاميرات وأفلام وتكنيكس في التصوير بسنين قبل ما تخترع في أمريكا وفرنسا، وكيف انه قام بصنع أفلام مذهلة ملحمية دفنت لسنين إلين ما جات زوجته بعد وفاته بفترة طويلة كلمت جاكسون وقالت له تعال شوف أفلام زوجي الميت. أنا بعد الفيلم شعرت بالذهول، كيف آدمي زي هذا أنا ما قريت عنه ولا درسته قبل كذا. وبدأت أبحث أونلاين عن كولين ماكنزي عشان أكتشف إنه هذا الوثائقي أصلا مو وثائقي، وإنه أصلا ما في أحد اسمه كولين ماكنزي، وإنه كل اللقطات والصور والفيديوهات اللي موجودة في الوثائقي عملها جاكسون بنفسه، وإنه الوثائقي أصلا طلع موكيومنتري خدعنا فيه كلنا. That fellow takes us totally for granted. Hey Stuart, in or out, huh? Frank Bannister had a remarkable ability. Psychic investigator? To communicate with the dead. يجي العريق روبرت زيميكس اللي عطانا باك تو ذا فيوتشر وفورست جامب بنص عن فيلم كوميدي مرعب عن شخص يقدر يتواصل مع أرواح الميتين ويستخدمهم لإخافة الناس وسلب أموالهم. ويقرر زيميكس إنه هذا الفيلم حيطلع أحلى على يد واحد نيوزيلندي مجنون نعرفه. جاكسون يوافق وزيميكس يقنع استوديوهات هوليوود إنه يسمحوا لجاكسون إنه يصور ذا فرايتنرز في نيوزيلند. وفعلا يبدأ جاكسون يطور شركته اللي كانت تشتغل على كمبيوتر إديتنج واحد اتحولت بسبب ذا فرايتنرز إلى 35 كمبيوتر عشان يقدروا يصنعوا الأشباح والمؤثرات البصرية الرائعة اللي شفناها في الفيلم. الفيلم على الرغم من عدم تحقيقه لأرباح هائلة إلا إني أشوفه مسلي جدا وفكرته جديدة وإخراج جاكسون له كان رائع. ويكفي ذا فرايتنرز شرفا وجوده في هذه الفترة الزمنية بالذات من حياة جاكسون، لأنه الشغل فيه أدى إلى عمل جاكسون في العمل العظيم اللي بعده، لأنه ال 35 كمبيوتر ما رموها في الزبالة، وكل الناس اللي تعلموا واشتغلوا مع جاكسون في المؤثرات البصرية ما قعدوا في البيت، جاكسون يجيبهم كلهم عشان يعطينا تحفته الخالدة The Lord of the Rings Trilogy. قصة القزم فرودو وجماعته في رحلتهم الملحمية لتدمير الخاتم الذي يعود للشرير ساورون، مبني على روايات معروفة حولها جاكسون إلى تحفة سينمائية خالدة. أقزام، أموات، سحرة وإلفس وبراكين وغيرها من عناصر عالم الميدل إيرث الخيالي. لورد اوف ذا رينجز تريلوجي بمجموع ميزانيات 280 مليون جاب منها جاكسون ما يزيد عن 3 مليار دولار، وفاز ب 17 أوسكار من 30 ترشيح، كان منها أوسكاره الأول على الإخراج. And the Oscar goes to Peter Jackson. Lord of the Rings. The Lord of the Rings يعتبر نقلة نوعية في صناعة الصور المنتجة كمبيوتريا. المعارك الضخمة والمخلوقات المتحدثة لم يسبق أن ظهرت على شاشة بهذه الجودة. الثلاثية وضعت اسم بيتر جاكسون مع العظماء، حسنت السياحة في نيوزيلندا وأصبحت ثقافة بحد ذاتها، لها ألعاب، منتجات ومتاحف، وما زالت إلى اليوم تصنف من أنجح ثلاثيات السينما على الإطلاق. في 2005 وبعد النجاح الساحق لذا لورد اوف ذا رينجز يعطى بيتر جاكسون أخيرا فرصة إعادة صنع فيلم طفولته المفضل كينج كونغ. ويا للهول، بيتر جاكسون يقدم قصة الغوريلا الأضخم في السينما بحبكة ممتعة ومؤثرات بصرية مذهلة في معظم المشاهد. بطولة نايومي واتس، جاك بلاك وإدريان برودي وغيرهم من الممثلين اللي ساعدوا في نجاح الفيلم. كينج كونغ جاب 550 مليون أرباح من 200 مليون ميزانية، فاز ب3 أوسكارز من 4 ترشيحات، واستقبل نقديا بشكل جيد. وما زال بالنسبة لي ما بين نسخ 33 76 و2017 نسخة 2005 لبيتر جاكسون هي أفضل تجسيد لشخصية كونغ في السينما. Susie would never go off with a stranger. It had to be someone she knew. I've got a name for you. This is police work. This is what we do. Grandma, Susie's in the in-between.
wasn't gone. I was alive in my own perfect world. إذا اعتبرنا الأبسايد داون في سترينجر ثينجز جزء من الجحيم المظلم، فالإن بتوين في ذا لافلي بونز هو جزء من الجنة المشرقة. مبني على رواية بنفس الاسم، يعطينا جاكسون قصة فتاة تغتصب وتقتل في سن 14 من عمرها، لكن روحها تظل هائمة في الإن بتوين تراقب عائلتها. تحفة صور منتجة كمبيوتريا بلقطات ومشاهد أخاذة، لكنها ما زالت حافظت على نفسها كقصة درامية حقيقية مقنعة، بأداء الطفلة الرائعة في دور سوزي ومارك وولبرغ في دور الأب، ناهيك عن دور ستانلي توتشي العظيم اللي جاب للفيلم ترشيحه اليتيم للأوسكارز في الدور المساعد. His name is Bilbo. في 2012 يقع الاختيار على جاكسون مرة أخرى للقيام بإخراج ثلاثية أخرى حصلت أحداثها قبل لورد اوف ذا رينجز ب60 عام، قصة بيلبو باجنز عم فرودو بأداء الرائع مارتن فريمان ومؤثرات بصرية وقدرة إنتاجية أضخم بكثير من لورد اوف ذا رينجز. على الرغم من إنه البعض يشوفوا ذا لورد اوف ذا رينجز قصصيا كانت أفضل، إلى إنه ثلاثية ذا هوبيت جابت فلوس أكثر على شبابيك التذاكر وما زالت لا تتنازل عن كونها من أروع ثلاثيات السينما. الثلاثية عرضت ما بين 2012 وإلى 2014، ترشحت ل7 أوسكارز وكملت ظاهرة لورد اوف ذا رينجز وأثبتت إنه بيتر جاكسون من أعظم مخرجي هذا العصر. الحرب العالمية الأولى كانت من أعنف وأقسى الحروب اللي واجهتها البشرية، وخلفت بعدها أموات ومرضى وجرحى ومعتلين نفسيا زي ما بنشوف في المسلسل البريطاني بيكي بلايندرز. آخر الأعمال اللي أخرجها بيتر جاكسون إلى الآن هو They Shall Not Grow Old، وثائقي حقيقي هذه المرة عن الحرب العالمية الأولى. هذه الحرب صارت في عصر صناعة الصور المتحركة كانت متواضعة، لساتها صناعة جديدة ما كملت 20 سنة، فجاء بيتر جاكسون الآن وأخذ كل أفلام الأبيض والأسود المشوشة المتهالكة عن الحرب العالمية الأولى وقام بتنظيفها وتلوينها وتعديلها باستخدام تكنولوجيا ومؤثرات بصرية مذهلة، وجاب جنود بريطانيين حقيقيين عاشوا هذه الحرب فعلا وبدأوا يحكونا هي بأصواتهم، وكانت النتيجة وثائقي مذهل يورينا صور لم يرها العالم من قبل عن هذه الحرب بهذه الجودة. To memorialize these soldiers 100 years later is to try to bring some of their humanity back into the world again, stop them being a black and white cliché. وبكذا نكون تكلمنا بشكل بسيط عن كل الأعمال اللي أخرجها بيتر جاكسون في مسيرته الفنية. طبعا أنا لسه ما تكلمت لك عن الأفلام اللي شارك فيها كمنتج أو ككاتب مساعد، وفي منها أعمال جبارة زي الخرافي ديستريكت 9 وزي The Adventures of Tintin اللي كان من إخراج ستيفن سبيلبرغ، وآخرهم مورتال انجنز اللي كان في 2018. وباطلاعنا على صفحة IMDb لبيتر جاكسون وجدنا إنه أعماله المستقبلية هي وثائقي عن فرقة الروك الموسيقية الإنجليزية الأشهر ذا بيتلز، بالإضافة للجزء الثاني من مغامرات تنتين اللي ممكن يجينا في خلال السنتين القادمة. ختاما إحنا تكلمنا عن مخرج انولد وتربى أبعد ما يكون عن هوليوود وفي مستوى معيشة متوسط، ومع ذلك اجتهاده وتعبه وتكريسه لنفسه خلى هوليوود تحوله المليونير ويطلبوا منه إنه يصنع لهم أضخم منتجاته. قل لي إيش فيلم بيتر جاكسون المفضل عندك تحت في التعليقات، بالإضافة لأي مخرج تبغانا نفتح جمجمته في الأسابيع القادمة. زر السبسكرايب حيخلي تواصلنا أسهل، وزر اللايك قالوا لي إنه يفيدنا كثير، فإذا عجبك بليز لا تبخل علينا فيه وكون في المر. ولك ليش ولك ليش